هعملهم لك دلوقتي وهاجي اخدهم منك. ماشي انا جاي لك، يلا سلام. ايه 150 جنيه؟ ده ايه الروقان اللي انت فيه ده يا اخويا؟ وايه الحاجات اللي في ايدك دي؟ وجبت فلوسها منين؟ دي 1000 جنيه كده كنت شايلها على جنب عشان اجيب لبس العيد، حتى ما كفتش، الاسعار مولعه. رحت استلفت من الواد ماجد صاحبي. 1000 جنيه؟ ازاي يا ابني؟ انت بتحور عليا؟ انت لسه الصبح قلت لي عايز 200 جنيه علشان صاحبي مستلف منه 200 جنيه، ازاي بقى جبت ال 1000 جنيه دي؟ يا عم ال 200 جنيه اللي خدتها منك الصبح عشان ما كانش معايا فلوس. ثانيا انا اصلا كنت جاي اديك ال 200 جنيه، احلى 200 جنيه يا عم محمد. 200 جنيه يا ابويا اهي، تشكر يا عم. يا نهار ابيض، انا كده خسرت كل الفلوس اللي معايا. طب اعمل ايه؟ انا لو رحت لمحمد هيقول لي ما انت لسه واخد مني 200 جنيه. انا رن على الواد اخليه يشحن لي